عليكم ورحمة الله وبركاته. عائلتي الكريمة المحترمة، مرحبا بيا عندكم اليوم في فيديو جديد ومتنوع كالعادة والعوايد. رمضان مبارك كريم، واش مبروكة وما تمنيتو في المغرب وخارج المغرب. والله لا توحشتكم، وهذه مدة ما هضرتش معاكم الا لي ظروف، هذه مدة ما هضرتش معاكم الا لي ظروف. قلت نهار اليوم صاي، من نهار اليوم صافي ندرج لكم القصص اللي قلت لكم غادي نقولها لكم. ولكن قبل ما ندرج لكم القصص نقول لكم على واحد الناس اللي قالوا لي اسماء شراكي ديري وراكي، وقلت لهم راني غير هنايا بحالي بحالكم، ها المطيشه غالية، ها البطاطا غالية، ها الخضرة غالية، ها تقهرنا، ها ما قديناش. كلشي راه غالي ما قديناش والله العظيم. الله يلحفوا من عندها وخلاص، الله يهديهم هادو لهم مغلين علينا هاد الشيء، يرخفوا علينا شوية ويعرفوا المسكين كي راه عايش. والله العظيم لا بزاف هذاك الشيء. انا بعداك البنات وعائلتي الكريمة المحترمة والجميع اللي راه يشاهدني، انا بعداك ما بقيتش نطيب كيما زمان، ندير غير شوية حريره، ندير une salade، نطيب غير شي حاجة تاني خفيفة وصافي. داك الشيء اللي نحطه وداك اللي قلت له شاكي طيبي، ما نيش نحط حتى القهوة ما طيبهاش بالحليب. هنا في المغرب يطيبوا قهوة بالحليب، المغرب يطيبوا القهوة بالحليب. ندير غير حريره، ندير une salade. مرات النهار الاول درت دوك les barquettes معمرين غير بالخضره، غير بالخضره، ماشي بالخضره، بالخيزو والفرماج والكاشير، يجوا زوينين. ديروا الخيزو والفرماج والكاشير، تعرفوا يجوا علامة. ni لحم ni والو، ما تكتوش رواحكم، ni كفتة ni والو، كلشي راه غالي. هذه هي، وان شاء الله غادي ندير لكم فيديو من بعد هذا الفيديو. غير بغيت نهضر معاكم ونسقسي عليكم، نتمنى تكونوا بخير. وبخصوص الفيديوهات اللي درتهم لكم من قبل، نط الصباح لقيتهم محذوفين بوحدهم، ما عرفتش علاش، لي ظروف والله ماني عارفه علاه. غادي نبقى ندرج لكم داكشي متنوع تاني، غير باش نبين بعض الناس hors المغرب، خارج المغرب، باللي الفكاهة كاينه في المغرب. ماشي الفكاهة، والله الا ملينا وتقهرنا، والله الا عيينا وملينا وتقهرنا من هذا الشيء اللي رانا عايشينه. غير بغينا شوية والله حاجة تضحكنا، حاجة شوية ترفه علينا، حاجة تبدل علينا. كما راكم تشوفوا، واحد ما يمشي عند حد، الخو ما يمشي عند خوه، الاخت ما تمشي عند اختها، القلوب قساحو والله العظيم، الدم شفا والله العظيم. لا كلشي تبدل في هذا الوقت. انا بعداك وحده، رغم اني ساكنة بوحدي هنا، زعما نتوما عائلتي الكريمة بعد زوجي هنا عائلتي الصغيرة، وانتم عائلتي الكبيرة، حتى زوجي ما زعما ما عنده حد ثاني. نتوما كما راكم عارفين، الوقت اللي رانا عايشين فيه والله لا صعيب، حد ما يعرف حد، حد ما يمشي عند حد، حد ما كان رمضان بكري كنا في السهرات الرمضانية، الجار يمشي عند جاره، الخو يمشي عند خو، الاخت تمشي عند اختها. اللي يقولوا لي اللي راه هذا البات مشيت ولا داك الشيء اللي بقى تاع زمان، والله ما بقى. ماشي زمان، هذه 10 سنين ولا 5، هذه 10 سنين ولا 15 عام تبدل. كي نقول لكم زمان ça veut dire كي تقولوا pas زمان هذه 20 ans ولا 30 ans، non، هذه واحد 10 سنين ولا غير هذه عام يتبدل على عام. والله العظيم غير الله يهدينا، الله يهدينا لبعضياتنا. والله غير كر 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 على والو. هذه هي اليوم تاعي انا كي راني نقضيه، نوض الصباح عادي، قالوا لي كي راكي تقضي ايامك هنايا في رمضان مع شوية الحرارة اليوم راها هذه الايام، والله الا نقضيه normal. نوض الصباح، انا ما عندي، انا شتي matinale، ما نعش حتى 10 12 كيما بعض العيالات. فيق بكري، فيق بكري، ندير شوية رياضة، من بعد نقرا قران، نقضي الشغل تاع الدار، نطيب داك الشيء غير خفيف، نعاود قراءة القرآن والصلاة. هذا هو الله يغفر لنا وصافي، والله يثبتنا. ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وغادي يكون بعد تكونوا بخير وعلى خير، وغادي يكون غادي يكون بعد هذا الفيديو فيديو ان شاء الله قصة تاع واحد السيدة جات تزوجت هنا في المغرب. لا لا، غادي ندرج لكم قصة تاعي انا من جيت انا تزوجت في المغرب. قصة السومه من جات تزوجت هنا في المغرب، وعلاش خليت الجزائر وجيت هنا نتزوج في المغرب، ونحكي لكم شنو طرالي اخر ما طرالي في الجزائر وجيت هنا. وجدوا ريسانكم، وجدوا اتاي، وجدوا فقيقصات، ولا وجدوا الشامية، ولا وجدوا الشباكيه، ولا وجدوا الزلابيه، داكشي مع اتاي والله العظيم لا، والمشواره تقعدوا تفكوا على السومه. يلا خليتكم على خير، صحة سحوركم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.